صباح الخير عليكم البنات، صباح النور، صباح التيسير، صباح الورود والياسمين على الناس الطيبين. كي درتو؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اموركم هانيه؟ اش كتعاودوا؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو ان شاء الله وانتم في احسن الاحوال، ما خاصكم حتى شي خير ان شاء الله. نشطات ماشطات فرحانات ان شاء الله يا ربي. فيديو جديد ونهار جديد، نبداو كيف العادة بالصلاة والسلام على نبينا الحبيب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. المهم الغزالات ديال اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم روتين يومي من يومياتي البسيطة في دويرتي مع وليداتي. ان شاء الله كتقبلوا ليا الفيديو ويعجبكم، ما تنسونيش من لايكاتكم، الله يسهل عليكم، والتعاليق ديالكم الزوينة اللي كتشجعني وكتفرحني وكتخليني نزيد ننزل لكم كما تنقولوا. كلامكم كيحفز بزاف الناس. كما انا كنعطيكم روتينات تحفيزيه والطاقة الايجابية، نتوما تعاليقكم كتحفزني بزاف وكتخليني انني نزيد نحط لكم هكا فيديوهات. المهم الغزالات ديالي هنا كما شفتوا بديت معكم la vidéo هنا من الصبيح، فقت اختي هنا كنوجد الفطور. المهم البنات راني رديت هكا المسمن كيسخن، جبدتو هكا من المجمد، درتو هكا في مقيله كيسخن دغيا دغيا صراحة تيسخن، راه ما تياخذش الوقت بزاف وكيجي بحال اللي راكي عاد طيبتيه، حسن ما كتسخنيه في الباني، فهمتوا البنات؟ عرفتي من البانيني طيبتيه صافي. ورديت اختي الحليب هكا يطيب، ما درتش البنات القهيوه مع البارح، جابت راجلي دوك نسكوي ديال الشوكولا جابهم كثار، وقلت صافي غادي نديرهم هكا بلا ما نرد القهوة. واخا البنات القهوة الناس كترد ليا المزاج اللي كتحل ليا العوينات، ولكن قلت اليوم مهم نبدل هكا ندير داك الحليب بالشكلاط ماشي مشكل. صافي الغزالات كما قلت لكم رديت هكا بريريد ديالاتي لقمتو صافي. غادي نحط هنا دوك المرافقة ديال سميتو هنا. المهم كل صباح اختي كل نهار ورزيق ديالو، كل نهار واش كتحطيه باش كتفطري. المهم كما كنقولوا الله يطيح غير البركة والرزق، والله يبارك لينا. هادشي اللي كاين، الله يبارك لينا في الرزق ديالنا ويبارك لينا في الوقت ديالنا، وهادشي اللي كاين. صافي انا راجلي كنخرج صراحة فاق بكري، هو خرج هكا جاب ال parisienne. والله البنات الا ولف عرفتي ال parisienne ولف، والله الا ولف. انا البنات راه في الاول هنا فاش كنت في الدار عندي مازال ما جيتش عند الوالدة، ما عنديش مع الزرع، كنت كناخذ داك المحراش، ولكن قال لي راني دزت هنا، قال لي دزت المحراش الفران على بدي دوك المحراشات الصغار تيكونوا سخونين عاد كيطيبوهم الصباح. قال لهم عاوتاني قلت لكم لقاهم عاد دخلوا اللاطه عاد بداو كي تيطيبوه. ايوا صافي قالك انا نبقى نتسنى. صافي قالك جا المخبزه وجاب parisienne. البنات parisienne راه ما زوينش الصراحة، راه تفطري في الخبز ديال الدار ولا تفطري في داك ال parisienne، غير سبحان الله العظيم غير الولف وصافي. دارنا لهي عندي والده كيفطروا به مولفينو بزاف داكشي، باش ولا بالوفاة والشمس عندي عاوتاني مولفه دابا الصباح هكا، الا ما كانش هكا شي مسمن شي كيكة ولا شي حاجة كتقول لك باكيط هكا باكيط. وحتى دابا البنات والله البنات الصباح هذا واخا كاين كيكة واخا كاين مسمن والو، قالت لك الباكيط صافي هي ولفات الباكيط. ايوا مهم الغزالات صافي هنا كيما شفتوا صافي هنا سخنت المسمن صافي حطيت داكشي. الحليب حتى هو راه فاض، درت هكا كويس للشمس وكويس ديالي. راجلي خلاص ما عندوش مع قهوة مخلطه وداكشي، ايوا قهوة يشربها نيس كحلة عزية اتاي صافي. عندي راجل انا بلديه البنات والله الا بلدي، ما عندوش مع دوك التويشيات والحلاوي وداكشي، بلدي عطية الحاجة بلديه، ماكله بلديه طبيعية حطيها ليه صافي يفطر غير باتاي والزيت والخبيز. ايوا عادي الا كان ديال الدار ما احلاه. ايوا صافي الغزالات اللي هنا كما شفتوا راني كملت هكا التوجد ديال الفطور. صافي هنا البنات كويسات ديال الحليب مع هذاك النسكوي، هذا البنات اللي فيه باح بزاف اللي جاب لي فيه بزاف صافي، وقلت نحطو بلا ما ندير قهوة. صافي هنا درت هنا كيكة، قطعت هكا طريفات ديال الكيك وحطيت هكا مسيمنات. هنا شوية ديال الزبدة، شوية ديال الزيت ال confiture، حطيت ديك الزبدة الفستق وشوية ديال الزيتون، وحطيت غير parisienne وحده، ما درتش ديك ال parisienne الاخرى، درت غير وحيده. ايوا صافي الغزالات ديالي هنا كيما شفتوا من بعد اختي ما فطرنا، وانت اختي الحرب جمعتي اختي، خاص جمعت بيت النعاس، جمعت بيت الكلاش شطبتها صافي، جبت هكا المعينات لهنايا الصالون البلاصة غادي نطويه شي شوية داكشي باش قلت نجمع الكوزينة هي الاولى بعدا، نغسل المعينات ونمسح البوطه ونمسح شوية فوق داك سميتو فوق داك هذوك المنظمات هكا نمسحهم عاد باش غادي نمشي للصالون. ايوا صافي اختي شنو درنا، جمعنا الوقفة اش غنديروا. واخا البنات العكزه البنات والله الا الصهد صراحة التصويره اختي فهاد الحرارة صعيب والله البنات الا تكوني مبرده فاش تنوضي عاوتاني تصوري خاصك ضروري تقمطي. ضروري تقمطي تاني، عرفتو الصهد كتعارقي كتعارقي. راكم عارفين البنات الحرارة دابا كتبغي تاخدي راحتك هكا في الدار، يعني تبردي تلبسي داكشي خفيف ظريف باش كتبردي مع الحراره. ايوا فاش يكون التصوير ضروري ما غادي تقمطي، اش غادي نديرو؟ داكشي علاش باش كيكون اختي التصوير صعيب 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 في الصيف، ماشي بحال البرد. البرد كتكوني اصلا مقمطه مجمطه ماشي مشكل. ايوا المهم الحمد لله على كل حال، لا اله الا الله محمد رسول الله، الله يرحمنا برحمته الواسعه. هادشي اللي كاين. وهاد الايام ما شاء الله تبارك الله الحرارة حتى في كازا البنات، الحرارة شوية كتبرد غير شوية حتى العشية عاد كتبرد، اما الصباح كتكون مزموته هكا. انا باش كنعرفها البنات الحرارة كاينه هي فاش كتكوني جالسة عرفتي كينزل ليا العرق هكا صافي وجهي حتى كتقول لي الشمس ماما راكي عرقتي، كدير لي ماما راه عرق عرق عرق، ومسكينه كتجيب داك الكارطه كتمسح ليا، عرفتي تما كتنزل ليا كنحس باللي راه الحرارة نيت كاينه. ايوا الحمد لله على كل حال. ايوا صافي هنا كما شفتوا الناس من بعد اختي ما فطرنا كما قلت لكم، هكا جمعت بيت النعاس خلاص طرفتها جمعتها كدوزتها كالبيت الكلاس صافي. ودزت هنا اختي بديت كندخل الكوزينة هي مباشرة مسحت هكا البوطه، بس انا كنت منقره انا وشمس كتشوفها راه مخنزره على الدم، قالت لك تصل لامي عينات، شوف بلاص بغات تعاوني تصل لامي عينات. ايوا الله يحفظها ويحفظكم نتوما وليداتكم، عزيز عليها هادشي ديال الشقة سبحان الله العظيم. وكنقول لها دابا تكبري يا بنيتي وتهربي من هاد الشقة من عصير لما يطلع لك في الراس السياق كلشي الشغل. ايوا صافي قلت لها دابا راني كنصور بنتي حتى تما كنت كنصور وغسليهم كندير لها شي مرات مع فاش كنا في الدار عند الوالدة اللي كيديروا لها هكا البنات اختي ومرات خويا تيديروا لها هكا البانيو، كتجلس كتاخذ راحتها هكا في الغسيل هكا. وشي مرات هنايا في الدار كتجلس تما كتعطيها جوج كيسان تما وكتجلس كتغسلهم تما في داك البانيو. ايوا دابا قلت لي دابا تقلقات مشات صافي تقلقات غضبات مني ومشات للبيت. ايوا واش ديروا البنيتات البنات زوينين، الله يحفظ كل وحده يا ربي وليداتها، الله اللي عندها شي وليدات الله يخليهم ليها يا ربي ويحفظهم ليها، واللي كتمنى الذرية الصالحة يا ربي يرزقها يا ربي بالذريه الطيبة والصالحه يا ربي، ويفرحها ويفرحها يا ربي. ايوا هادشي اللي كاين الغزالات ديالي هنا كيما شفتوا. صافي انا غادي نحيد عليا هاد المية، صراحة ما كتاليش بزاف، راه دوك بلاو داكشي ديال العود مسحتهم، هذوك خاص ما كنغسلوهمش البنات، راكم عارفين داك العود كيتغمل. صافي كندوز لهم هكا غير مسيحه هكا بزويف صافي، حتى الا تزلعات لي فيه شي حاجة ولا هذا كندير غير زويف فازك، ومن بعد كندوز هكا زويف ناشف صافي، ما كنقيسهمش بالماء، راكم عارفين العود راه تيخسر، و surtout هنايا مع l'humidité كيتغمل. صافي دوزت دوك المعناس وعمرتها بنات هاد القريعات هادو ديال الماء، ما كاين دابا يا اختي غير الماء البارد، والله البنات راه غير الماء البارد، الا ما كاينش الماء البارد راه والو. بعدا هنا ضروري كندير انا الماء في الثلاجة يا اختي، تنشربو انا بزاف الماء ديال الثلاجة كنشربو، راه غير انا بوحدي اللي كنشربو، راجلي هو تيشرب ديال الروبيني عادي، انا البنات والو ما يدوزش ليا. مع دابا الحرارة كنبغي شي حاجة باردة هكا نتبرد بها، ما كاينش بحال الماء. اي والله يرحمنا برحمته الواسعة يا ربي. عشان نتوما البنات سدوا عندكم الحمامات، عرفتوا حتى حنايا مثلا في كازا لو كيحلوهم دابا 4 ايام في السيمانة، اي 4 ايام سدوا الحمامات، و lavage حتى هما البنات نقصوا حتى هما تيسدوا. اي والله يرحمنا برحمته يا ربي شي شتيوه، ويجعل هذا العام ان شاء الله الجاي ان شاء الله كله شتيوه يا ربي، ويرحمنا ويعوضنا يا ربي خير. ايوا اللي جات من عند الله مرحبا بها، هو العالم على هذا الشيء، هو القادر على كل شيء، حنا غير العباد ضعفاء وصافي، ما كنقدروا على حتى شي حاجة. ايوا الحمد لله. المهم هنا كيما شفتوا البنات من بعد ما صافي جمعت اللوينه ديال الكوزينة، عاد خصكم هنايا الصالون يا اختي هكا غادي نمسح هاد السرجم هذا على تي الغبرة، وفي هاد اللعيبات هادو اللي كنمسح دابا يا اختي بالغبره والخامله تبارك الله، راكم عارفين البنات الغبرة تي راه لا اله الا الله. صافي قلت غادي نمسحو هكا ونجمع هكا شوية الصالون هكا ندور به، راكم عارفين نهار التخمال كتخملي صافي، ما الا ميكتي راه الا ميكتي عاوتاني على الحاجة راه كتكرفص، يعني راه كترجع حالتها. الا كل مرة عاوتاني يوميا كتمسحي وهذا راه لا اله الا الله. ايوا مرة هكا ومرة هكا. مثلا الشرجم راه من نهار خملته، من نهار خملت الصالون والله العظيم ما مسحته، ما نكذبش عليكم، ما مسحت كاع السراجم ديال الدار، ما مسحتهمش، ما نكذبش عليكم، انا بينكم معكم صريحه. من نهار خملت هكا لا بيت النعاس لا بيت الكلاس لا الصالون، الكوزينة خلاص مازال ما سيقتها، مازال ما مسحت الحيوط، مازال ما كملتش ليها التخمال. غير عرفتوا عشان واقفة دابا كنتسنى مول الدار، كنتسنى الراجل زعما يهديه الله. قال لي انا غادي نصبغ، قال لي بلا ما تسيقي بلا ما ديري غادي نصبغ. ايوا صافي كنتسناه فوقاش يصبغ. عرفتي دابا راني بغيت نخمل هكا باش ندير الدواء، خاصني ندير الناس الدواء ديال دوك الصراصير، حيت ما نكذبش عليكم ولاو تيبانوا ليا دوك الصغيورين هبلوني، كل مرة خرج ليا واحد، كل مرة خرج ليا واحد، ما نعرف منين كيجيو. صافي وتعصبت، خاصني ندير الدواء. وقال لي راجلي دابا ما ديريش حتى شي حاجة حتى نصبغ، هي هذيك وندير الدواء ويسيقيها. داكشي البنات اللي خلاني خليت الكوزينة كما هي، حيت كما شفتوا شاركت معكم داك المسيح المجوره وحكا الماعن وكندوز فوق ال potager وهذا. اما راه خاصة واحد الحكة فاعله تاركه كانت الحيوطه المسيح ونكمل حتى دوك les étagères راه ما قصتهمش. دابا دوك les étagères ما قصتهمش نهائيا، الماعن اللي كاينين فيهم راه غير كنجبد وكنشلل وكندير بهم. ايوا صافي كيما قلت لكم البنات، هنا الشرجم ما قصتهمش كاع ملي خملت. ايوا اختي مسحت الشرجم راسي راه حالته حاله، دوزت ليه هكا، مسحت الغبرة، مسحت داك اليدو، دوزت لدوك الجناب اللي كيكون فيهم كيما قلت لكم الوسخ بزاف، كتجمع فيهم الغبرة الخمله، دوزت ليهم حتى هما. صافي دوزت البنات لدوك الطابلويات، راني ما شاركتهمش معاكم، دوك الطابلويات اللي معلقه في الصالون حتى هما مسحتهم هكا من الغبرة. دوزت خلاص فوق الطبلة، مسحت داك الفراقه اللي دايرة فوق الطبلة، نظفت هكا la nappe، دوزت هكا مسيحه فوق الطبيله. المهم كما قلت لكم هكا درت هكا شوية بالصالون وصافي. واخا راه كتجمعي كما قلت لكم، راه ضروري ما كتجمعي، كيكون داك الجميع يومي ولا هذا. الصراحة الصالون ما كنجمعوش بشكل يومي، ما نكذبش عليكم، مرة الا حسب الا بان ليا هكا مخربق، الا قديت شي مخده صافي هكا. شمس كتجي هنايا كتلعب كتعزز عليها تلعب بالمخدات الصغار عزيز عليها تلعب ولا كتطلع فوق السدادري. ولا بطبيعة الحال ما يمكنش هكا تغوتي، ما يمكنش واخا كتغوتي كتمنعي، ولكن راه ضروري ما تطلع تنقز، ضروري ما تبقى جماد، ما يمكنش. واش غادي يبقى الصالون هكا مجمد هكذا؟ ضروري ما غادي يتخربقوا المخاد، ضروري ما كنفرشوا كما تنقولوا غير لو نستمتعوا، ما كنفرشوا الا ما كنستمتعوا هكا بالفرش، الا ما استمتعناش فيه فوقاش غادي نستمتعوا به؟ ضروري ما كما تنقولوا نستمتعي بالفريش ديالك وليداتك حتى هما، غير ما يكونش داك التكرفيس، يعني بحال مثلا هذاك تقطعي شي يكونوا تيقطعوا هكا بحال مثلا المخاد تيوسخوا، تزلك شي حاجة بحال هكا ملي ماشي هي هذيك فهمتوا، داكشي اللي ما مزيانش. اما بحال هكا تلعب تنقص فوق السدادر ولا تلوح مخده ولا هذا، داكشي عادي جدا، عادي داكشي في الوليدات راه دزنا منه حتى حنايا والحمد لله، هادشي اللي كاين. المهم الغزالات ديالي كيما شفتوا صافي اختي جمعت الصالون هكا، نفضت حيت هكا دوزت داكشي طيبة، الا كانت شي غبرة كانت شي حاجة المهم حيدتها صافي. وقديت اختي الصالون ديالي البسيط المتواضع كما شفتوا، يعني بسيط عندي اختي، يسهل الله البنات. راه عشقي ما نكذبش عليكم، راكم دائما كنقولها لكم، عشقي ان شاء الله ندير طليمطاس ديال المبره، يا ربي يسهل فيهم الله، وندير طليمطاس هكا ديال المبره، وعاش لا نبدلو حتى السديدرات ان شاء الله. المهم كل حاجة كتجي دقه دقه، المهم الانسان غاي تكون في الصحيحة ديالته وراحة البال، هذاك هو الفضل. اما المتبقي راه كل حاجة كتجيب الوقت ديالها، هادشي اللي كاين، غير الانسان ما يزربش على الخبيزه ديالته كما تنقولوا خليها تطيب بشوية بشوية. والله البس الا عشقي في المبره الصراحة، واخا البس هي المبره شوية غالية شوية في الثمن، ولكن مهم صراحة احسن من هاد الطليمطاس دابا، هي ما كديموضاش، ما كتقدامش، والتفريشه ديالتها غزاله. عرفتي راه عندي شي طلامط عند الوالدة هي في المبره، دازو عندها واحد الطلامط في القهوي في المبره، عرفتي شي 10 سنين وما عندها، وعرفتي كتشوفيهم بحال اللي تقولي عاد خيطاتهم، يعني ما عرفتي فنين، ولكن عرفتي ندمات عليهم، باعتهم وفي الاخر ندمات عليهم، قالت لي ندمت عليهم الصراحة. فكانوا عندها في القهوي عرفتي فنين ديك المبره القديمة الزوينة، صبني وردي صبني وردي، وغتعاد تصبري ما كيوقع ليهم والو، كتصبر فيهم وتعاود تصبر فيهم والو، تبارك الله كما قلت لكم مبره غزاله. وحتى اختي عندها في الصالون واحد المبره زوينة، راه تقريبا شي 8 سنين هي باش دايراهم حتى هي لحد الان مازال عندها تبارك الله مشقشقه زوينة في الزرق حتى هي وفي الكري، فنه. ايوا قلت انا اختي ندير المبره صراحة عشقي فيها صراحة. امي كتنصحني بها، كتقول لي ان شاء الله كي الا بغيتي ديري شي طليطات للصالون ديري المبره، ما ديريش داك البروكار ولا داكشي كديرها ما كيصبرش، داك البروكار داك الشيء قالت راه مع المدة مع ما تيصبرش مع الكلاس مع التدميسو، واللي عنده وليدات راه ما كيصبرش داك الشيء مع المدة صافي كيدير. وحتى جيتي كتبدلي ولا تبيعي ما كتبيعيش بالثمن، ضروري كتبيعي بثمن ناقص. ايوا قلت يا ربي ان شاء الله يسهل الله داكشي. على الصبر يا البنات، صابره هكا ان شاء الله وندير المبرة. ما الا كنت زعما بغيت ندير زعما شي توب اخر، راه التوب عطاهم الله، راه حتى البروكار راه فيه اثمنه، راه كاين ديال دابا راه الخاص، كاين ديال 40 درهم، كاين ديال 50 درهم، كاين ديال 70 درهم، فهمتوا؟ كاين هو غادي وطالع. المهم الغزالات ديالي كيما شفتوا في جمعتي اختي الصالون صافي، درت هكا تجفيفه، مسحت داك الباب ديال الدار داكشي كامل مسحتو. دزت اختي هنايا باش غادي ندير الغديوه. المهم هنا البنات غادي ندير غير ساندويتشات هكا وصافي. عندي هنا البنات الكفيته جبدتها طلق شي شوية، درت هنا شوية ديال البطاطا غندخلها للفران، شرمت لها، درت لها شوية ديال الشرموله العطريه هكا، ودرت لها الصوجه غندخلها للفران، نشعل عليها الفوق نخليها تحمر. رديت اختي البصيله كطيب غير بما طات هكا مع شوية ديال الملحة والبزار، غادي نزيد عليها هاد الكفتة صافي. ودرت شوية ديال les pâtes كيتسلقوا غير شلاضه، غنديرهم غير بوحدهم هكا مع زويته والملحه والخل، كيجيو زويونين. يعني درت لها غير les épices اللي درت صافي. هنا بس كيما قلت لكم بعد ما طيب ليا هكا البصيله تنزل هكا شوية، درت انا تشحر مع شوية ديال الملحة والابزار، غير تنزل غادي نضيف ليها البصله، ونضيف غادي نضيف ليها المثل ديال الكفتة، ونزيد شوية ديال الخرقوم، شوية ديال التحميره صافي. وطيبت مع ما بقات لي ديك الباكيطه، وقلت غادي ندير ساندويتشات ونهني راسي مع مغديه غير انا شمس صافي، الله يجعل البركة. كيما لكم الصباح درت غير قطعت غير ديك الباكيطه، راجلي جاب جوج باكيطات، ايوا بقات لي هاد الوحيدة، قلت والله تندير بها ساندويتشات ونهني راسي. الصراحة كنت بغيت ندير دوك ساندويتشات، ولكن بغيت نعجنهم، غادي نعجن دوك البطبوطات الصغار. شحال مرة شاركتهم معاكم طوالين كي جاتهم فنين. ساعة منين بان ليا الباكيط قلت غادي تبقى لكم، عارفين الباكيط البنات الا كست العشية صافي كيلوى غادي يخسر. اللهم قلت غادي نديرهم هكا، نعمروهم هكا ساندويتش خفيف ظريف صافي. ايوا صافي الغزالات ديالنا كيما شفتوا من بعد ما طابت اختي الكفيته، طابت les pâtes كلشي طاب. ايوا جيت باش غادي نصاوب هكا الغديوه باش غادي نتغداو ان شاء الله صافي. انا كنعمر هاد الباكيط كنعمرو بديك الكفتة والبصله، ودرت داك فخوماج ديال الساندويتش. المهم كيما قلت لكم ساندويتش خفيف ظريف، فيه ما قويت فيه، ما درت فيه لا الصلصه حتى شي حاجة، ما دايرة فيه داك الفخوماج صافي. عندي خلاص المايونيز، عندي ديك la sauce algérienne، صراحة ما بغيتش نديرهم صافي، اكتفيت غير بداك الفخوماج ديال الساندويتش. قلت صافي بلا ما نخليوها تكون دهنية بزاف، يكون دهني بزاف الساندويتش. ايوا مع دابا الحرارة كتبغي تقلبي غير على شي حاجة هكا اختي اللي سهلة دغيا دغيا ديريها، وحتى الماكلة ما كتكونش سبحان الله العظيم ما كتاكلش. والله بس ما كملناش ساندويتشات، ما كملناهمش، حتى الناس كليت غير les pâtes عجباتني مع بوحديتها، ما درت معاها حتى شي حاجة. كما كتشوفوا درت معاها غير شوية ديال الزيت، درت شوية ديال الملحة وشوية ديال الابزار وداك الخل ديال الحامض، داكشي اللي درت البنات جات فنه تبارك الله. ما بغيت ندير ليها لا مايونيز لا حتى شي حاجة، خليتها هكا تبارك الله وكليناها تبارك الله هنا وشمس كليناها صراحة كتجي خفيفة زوينة صافي البنات. هنا كيما طبات كتجي زوينة، عرفتوا من ديك البطاطا مشرمله كتجي غزاله في الفران. عاد انا ما درت لهاش الربيع، ما عنديش البنات الربيع سالاليه، داكشي علاش انا كندير شوية ديال المعدنوس، كان عندي مثلا ديك الثومه بودره حتى هي كنديرها، البصله بودره كتعطي واحد البنه زوينة. ايوا صافي الغزالة ديالي صافي درت داك الساندويتش هكا يتبريصاو، وغادي نحط هكا باش غادي نتغداو. الصراحة كنت بغيت ندير شي عصير، راكم عارفين الساندويتش ضروري كتبغي ترافقيه مع شي عصير ولا، ولكن اختي ما بقاليش هي التفاح، عندي غير الحامض. ما بغيتش ندير العصير ديال الحامض، الشمس ما كتبغيش تشرب ليا العصير ديال الحامض. ايوا صافي كنت نضيع فيه وصافي وما درتوش، ما بقاش ليا الليمون، ما كان ليا الليمون غادي ندير الليمون مع الحامض كيجي زوين، كي الليمون تيهرس داك الحموضة ديال الحامض. ايوا حيت ما كانش صافي قلت صافي ماشي مشكل، نديباني وناكلو الساندويتش ونتبعوا له الماء ماشي مشكل. ايوا صافي الغزالات ديالي هنا الغديوه ها هي دي اختي ساندويتشات بريسيتهم جاو زويونين بنانين خفاف ظراف صافي اختي. les pâtes وبطاطا هذه الغديوه ديالتنا الحمد لله، اللهم اديمها نعمه يا رب احفظها من الزوال. كلينا وشبعنا وشاط الخير والخمير الحمد لله. ايوا ها الغزالات ديالي وصلت معكم نهاية الفيديو، اللقطة الاخيرة اللي ما كنبغيش، نتمنى يكون عجبكم، ما تنسونيش من لايكاتكم. السلام عليكم.